चलो يا اخنا بس اخذ ميدان الخير سر تسلم شو قال اخو تسبي ناس بس ميدان تسلم شو الخير سر بس باقي يدن الرجال هلا فيدي هلا انزل ولا نزل والله اخذ اخذ تسلم شو اخذ قال اخو تسبي ناس شو جديد ثلاث فواكه هذا بتأخر أسكات تسليمية جبارا لا وانا ساي وانا اسمع ايه لا اخذ اخذ تسبي ناس